والسير ريالته والطابع. En fait حنا دابا في السوق، en fait زعما هي بحال دابا كنديرو اللي قلت. المهم حنا دابا في السوق ديال خريبكا ديال نهار السبت. ديال خريبكا خدم نهار السبت. الصراحة طنطينا بزاف، هو فيه شي بياسات ملاح، فيه شي مقيبات، ولكن خاصك تكون حريفي وتجي مع 6 ديال الصباح باش تاخذ ال pièce المليح. المهم خليكم معنا، غادي نوريكم اخر صيحات بيبي في الموضة. شفنا داكشي، اول سلعه في السوق، داكشي ديال لورمات، الطوموبيلات، يعني اي واحد خاصة شي حاجة كيجي لهاد السوق. وهاد السوق قال لك غادي نحيدوه في 2018. قول لهم الحلوة، الحلوة سيتي، الحلوة، الحلوة ديك ديال 4 ريال، ديال درهم، ديال 10 ريال، الحلوة ديال الموز الصغيريت، الموز الصغيريت يعني دقيق تزيد فيه شوية الماء، السكر. وما اثارنا اليوم هو واحد الصمطه ديال القرطاس. لا زعما شي سلعه مليحة مليحة واعرة. باش نهضر كوستيمات ديال اوباما كاينين هنايا في البار. وكيف ما شفتوا دابا يوسف غادي يقيس، تهضر بالجهد باش يسمعوا. يوسف غادي يقيس واحد الجاكيطه، لقينا واحد البياسه حره نقية غير هي سخونة الشمس، بياسه عسكرية اخر ما كاين، صيحات بيبي في الموضع. سير تفضل. كيف ما تتشوفوا تسناو ال défilé من هنا للغدا ان شاء الله. تسناو ال défilé. تقولوا لي انها جات معك. واش هادي دراري ودريات؟ دراري واخا جات نقص واحد شوية من هنا، ولكن راه شي حاجة ناضيه، خاصها تسانتر شوية. الله يحفظك. مليح مليح. شحال الثمن؟ بزاف. 1200 وجاتو بزاف. 1200 وجاتو بزاف. شو الميكروب كي داير؟ واش تمعاو؟ راه والله حتى ميكروب. شوف باقي تدير، ها انتم راه من قبيلة نص ساعة دابا هو باقي تيقيس. ها شو واش طويلة زعما ولا شي واحد باقي وصل دابا ل 800، باقي مسالي وصل ل 800 دابا. انا نجيب لك وقعوا شي احداث شلا كثيرة، وهذا الحيوان هذا ما وركش على الحمراء. شد فلوس. هاي شرا 30 درهم، 30 درهم بلاتي. واخيرا يوسف تقدا. وريهم لبس لبس، تفضل لبس لبس. بياسه original، السوق فيه غير ال original. 30 درهم. اخر صيحات بيبي دور بلاص دور. شوف يلا 30 درهم. المشكل 30 درهم. دابا ملي شريته ولا نتفكر الحال زعما ما تصيدش. لا مزيان، خليها البرد، خليوها البرد. في البرد غادا دير واحد 300 درهم، ما تبقاش دايرة هاد الثمن هذا. لا حسن والله، مزيان زعما نشجعك انا على بحال هادشي. شكرا، نشجعك. 30 درهم ما ضاعتش، ونقدروا نعاودوا فيها البيع. خليكم معنا. هو شوية وغادي يبيع، تسنى. علاش ما عندناش الكوره؟ دابا ثاني لقينا واحد ال perruque ديال موزارت. تفضل تفضل. شو مالك الله يفتح شو ما تحيد لي كاسكيطه وتبين لي مشاكل. سير ماشي مشكل. هذا كيتبعوني الناس اللي في السوق. شحال هذا؟ شحال هنا؟ صافي شحال هذا؟ شحال هنايا؟ بزاف عليه 20. بحال خوك انا. ها؟ صافي واحد 5 دراهم. شو بالك؟ هو ماشي انا شوف خويا، قلنا شي كلمة، قلنا شي كلمة مزيانه. راسك بحال بيع خوك. ها؟ نبقى شوية نبقى شوية. لا نصوروا بهم. يلا شوف معايا، شوف معايا خلاص. صافي هو غادي يدير صافي وانا غندير يوسف كاسكيت. 2000 years later. المهم خدينا من عنده 160 ريال هاد الحصيلة اليوم. اذا غنشوفوا كيفاش طلعات. واخا هو perruque زائد جاكيطه خضراء. شوف كلشي هادشي غتشوفوا مضاربوا في المدينة ان شاء الله. oh yes شوف واو زعما حاطه واعر. شوف دير الشعر، دير الشعر صافي هو حرك الشعر، حرك الشعر. اذا سالينا حصيله اليوم هي هذه. يلا قاد شعر، قاد 30 حي. المهم كما تشوفوها يوسف قاد الشعر صافي. كان تبهدل قبيلة فاش شرينا ال perruque. راسك بان ليا الكاميرا هذه ولا راها مضبه واحد شوية. مضبه مضبه الله يلعن الحمار. بلاتي ما بانتش الطاقة في الكاميرا. طاح مع الوالد. واو تخيل دابا المشاهدين مساكن شافوا كلشي مضبب. راه لا يعقل هادشي والله العظيم. باقيين في السوق نسينا داك المقدمة ديال حنا خرجنا من الدار. المهم هذا كيتسمى vlog zéro، vlog zéro يعني بث تجريبي. غادي نبداو به ومن بعد ان شاء الله غادي OK. المهم الكلمات الرديئة غادي نحاولوا نديروا فيهم هذيك. قربنا لجهة البال. غادي نتلاقاو مع فاتي فلوغ اللي كدير العياقه، كتلبس 43 في رجلها. كاين شي دريات الا اش غنقول لك، السوق تيكونوا فيه شي بنات قوقات في واحد الريحة خايبة. دوك الدريات كتصيب كيلبسوا 43 ولابسه ديك الصنداله ديال السبوع، شد ديال الزغب في نيفي دايرة معاها العاهد. الصنداله اش دير؟ بجط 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 بجط. وكاين حتى الكتوبه. هذا هو ال perruque اللي لقينا قبيلة، شتيه؟ واو ها هو ال perruque اللي لقيناه، شتو؟ ها هو مديرو داك كونديد الله يرحمه. شكون هو؟ كونديد. لا كان هذاك كونديد كونتر بوك، هذاك راه فولتير. كونديد هذاك راه الكتاب سميتو كونديد و l'optimisme. تفرش فينا قدام الناس. صافي خلينا من هادشي ديال الكتوبه. حنا دابا كنتختلوا فاتي فلوغ في البال. البال اليوم بان ليا خاوي صاحبي. الناس راه واجهوا ومشاو، اللي حباو راح. اش خاصني انا؟ بغا ندير شي حاجة انا، ما نمشيش محور. شتي انا بعدا ربحت جوج بياسات واخا هزم مع الكشين ماشي مشكل. حاجة الف نعم انها فاتي فلور. احنا قربنا. امين غادي تيتختل داكشي ديال برنامج 45 دقيقة. تحصل لي شي واحد يذبحني. فاتي فلور اللي كنا كنقلبوا عليها راه هي هادي. فرشتينا الله يعطيك الفرشة. المهم ديجي كبير. عرفتي شكون تيتقدم من هنايا؟ شو واش جا مع وجهك؟ جا مع الباسطره لا؟ تيقول لك الحوايج جاو مع وجهك. مرة تيتقدموا المعلمين بحال دابا اللي ورايا غادي يكون تقاعد. خاصو هذا يدير شي يديروا من هنا السنطه تيسليميو. لا يديروا les pincettes. شفتو وليدي الزيري الزيري مقلوبة. حنا غادي نقلبوا الكاميرا باش يبان مزيان. بلا حنين ما نسيناك، بلا حنين توحشناك. وفي خيبة الأمل والحسرة ننتهي من التبقشش في مازال باقي نزيدوا شوية. نقلب انا خاصني ندي شي حاجة ولا ماشي؟ كنشوفوا ما نديش بياسات ولا ما ندي والو. زادوا الثمن هذا العام ما عرفتش علاش. سوق اي شيء سوق. قالك السلعة مابقاش كتدخل من اسبانيا. خضرة نعناع. حنا الدري الناس دراري كيعيشوا من هادشي ديال البال. امين تيقلب في الشوميزات. غلا على مسكين. قميجه ديال الرجال 400 ريال. جات ما وجي هذا راه قلع ديال طابله، هذا ماشي قميجه. عندنا البحر هنا. والو الناس كيشوفوا جابش الله. صافي خلي التليفون هنا. قتل الامال. cliquer cliquer عندي. قتل الامال انني ندي شي حاجة. صافي بارك عليك، الله يجعل البركة. امين خدا الحمص طيبو هذه. بسم الله. المشكل في هذا الحمص هو تيخلي السبعان ديالك ممزقين. نيري محرق. والسير ريالته والطابع. اذا تقريبا الرحلة ديالنا سالات السوق ديال نهار السبت مدينة خريبكة، باقي السوق ديال نهار الاحد ديال غدا. التتمة ديال هذا ال vlog اللي حنا غادي نبقاو نجيو على السوق. الشمس راه هلكتنا الصراحة. الحصيلة ديال اليوم بقات هي جاكيطه خضراء خزيه moderne و perruque ديال موزارت الله يرحمه. سالينا. شي كلمة لهذا الجمهور الحبيب، واش كتحس؟ كنحس بالعيا وبالصهد وبالشمس وبالزيت مزيان، هذا زوين. لا سميتو شوف فيا الدراري عندنا هنا الحظيه. شوف راه شتيني شوف. مرحبا تبارك الله عليك. مبارك الله يجعل البركة وبسلامه.